بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن وارحمنا فإنك خير الراحمين. يا رزاق وارزقنا فإنك خير الرازقين. يا نافع فانصرنا فإنك خير الناصرين. يا الله يا غالي يا الله يا متعالي. يا الله يا بر يا الله يا تواب. يا الله يا عفو يا الله يا رؤوف. يا غالي يا الله يا غالي يا رب. يا غالي يا غالي يا متعالي يا الله. يا متعالي يا رب يا الله يا رب. المقيت المقيت المقيت. الحسيب الحسيب الحسيب. يا الله يا قابض يا الله يا باسط. يا الله يا مذل يا الله يا قابض. يا الله يا باسط يا الله يا مذل يا أرحم الراحمين. يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا ذا الجلال والإكرام. يا رب يا غفور يا رب يا شكور. يا غفور يا شكور يا رب يا غفور. يا رب يا غفور يا رب يا غفور. يا الله يا شكور يا الله يا شكور. يا الله يا شكور يا كبير يا رب. يا كبير يا رب يا كبير يا رب. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله. لا إله إلا أنت. يا رحمن وارحمنا فإنك خير الراحمين. يا رزاق وارزقنا فإنك خير الرازقين. يا نافع فانصرنا فإنك خير الناصرين. يا الله يا غالي يا الله يا متعالي. يا الله يا بر يا الله يا تواب. يا الله يا عفو يا الله يا رؤوف. يا غالي يا الله يا غالي يا رب. يا غالي يا غالي يا متعالي يا الله. يا متعالي يا رب يا الله يا رب. المقيت المقيت المقيت. الحسيب الحسيب الحسيب. يا الله يا قابض يا الله يا باسط. يا الله يا مذل يا الله يا قابض. يا الله يا باسط يا الله يا مذل يا أرحم الراحمين. يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين.
يا ذا الجلال والإكرام. يا رب يا غفور يا رب يا شكور، يا غفور يا شكور يا رب يا غفور، يا رب يا غفور يا رب يا غفور، يا الله يا شكور يا الله يا شكور، يا الله يا شكور يا كبير يا رب، يا كبير يا رب يا كبير يا رب. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين، وأصلح لي شأني كله، لا إله إلا أنت. يا رحمن وارحمنا فإنك خير الراحمين. يا رزاق وارزقنا فإنك خير الرازقين. يا نافع فانصرنا فإنك خير الناصرين. يا الله يا غالي يا الله يا متعالي، يا الله يا بر يا الله يا تواب، يا الله يا عفو يا الله يا رؤوف، يا غالي يا الله يا غالي يا رب، يا غالي يا غالي يا متعالي يا الله، يا متعالي يا رب يا الله يا رب. المقيت المقيت المقيت، الحسيب الحسيب الحسيب، يا الله يا قابض يا الله يا باسط، يا الله يا مذل يا الله يا قابض، يا الله يا باسط يا الله يا مذل، يا أرحم الراحمين. يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين. يا ذا الجلال والإكرام. يا رب يا غفور يا رب يا شكور، يا غفور يا شكور يا رب يا غفور، يا رب يا غفور يا رب يا غفور، يا الله يا شكور يا الله يا شكور، يا الله يا شكور يا كبير يا رب، يا كبير يا رب يا كبير يا رب. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين، وأصلح لي شأني كله، لا